واش اخوتي، تحياتي لكم ومرحبا بكم. هذه المرة قررت انني ندير لكم match complet، ولكن الاخوان انا سرعته شوية باش ما يجيش ممل، لان الماتش فيه تقريبا شي 10 ديال الدقائق. انا سرعته لكم شوية وخليته غير مده ديال 3 ديال الدقائق، حتى 3 ديال الدقائق شوية طويله، ولكن بغيت غنبين لكم وتعطينا الراي ديالكم في اللعب، يعني كيفاش داير اللعب، واش اللعب مزيان ما مزيانش، وعطونا الراي ديالكم نتوما. ولكن الاخوان هادشي كامل صراحة ما كرهتش نديرو شي groupe مع بعضياتنا، يعني الناس اللي كيهتموا بطبيعة الحال الفيفا eFootball، يعني وباغيين يلعبوا مثلا، او يديروا شي groupe مع بعضياتنا ونلعبوا مع بعضياتنا اونلاين، نخلقوا مع بعضياتنا، نديروا فيديوهات مع بعضياتنا. اللي محب يعني الفيديوهات ومحب يعني كما كنقولوا الالعاب ديال الفيديو، سواء بال portable سواء بالتليف سواء بال PC، مرحبا به. المهم هنايا راه كاينه القناة الاخوان لتحت في الوصف، دخل عندي فقط غير ال bio غادي تلقى القناة. هنا الاخوان فاش مركيت على السيتي البيت الاول، ولكن الاخوان بالرجوله ما نكذبش عليكم، والله الا السيتي le match زعما صراحة معاها ماتش اللي صعيب ديال بصح، قهراتني صراحة لدرجة ان جابت عليا البيت، مع مركيت عليها جابت عليا البيت الثاني، يعني البيت الاول عفوا، يعني في وقت اللي قياسي، ولكن حركات عليا باسات. ولكن الاخوان ما نكذبش عليكم، تغيير في التشكيلة قدر انه يقلب الموازين ويقلب الماتش كامل للصالح ديالي. قلت انني نغلبها يعني ب3-0، ولكن الاخوان واخا 3-0 ما نكذبش عليكم الاخوان كان ماتش اللي صعيب بزاف. ولكن راه كاينين شي لعابه اللي بغيت نوصل لكم الخوت، كاينين شي لعابه والله ما معروفين في اللعب ديالهم، يعني ما معروفينش في الاسماء ديالهم وما عاطينهمش يعني واحد كيما نقولوا واحد القيم بزاف. ولكن ما نكذبش عليكم واخا هكاك والله عظيم الا ناضي. بحال مثلا واحد اللاعب عندي في راس الحربة، يعني كنكون داخل انا في التشكيلة الرسمية ديالي، انا كنكون داخل مبابي يعني كجناح ايمن، جناح ايسر كنكون داخل لامين يامال، في راس الحربة كنكون داخل هاري كين، في وسط الميدان يعني متقدم كنكون داخل ليونيل ميسي وإيدين هازارد، في وسط الميدان متاخر كنكون داخل كل مرة يعني وشنو كندخل صراحة، يعني كندخل هاد اللاعب هذا بصراحة ما عرفتوش هذا في 100، يعني قديت ليه يعني فقط زدت له شوية في المستوى ديالو. وبعض المرات كندخل ديال كامافينغا كنكون داخلو يعني بلاصتو بحال كيما دابا كيما درت التغيير. وفي نفس الوقت يعني في ال défense صراحة ال défense عندي زوين، ولكن الاجنحة شوية اللي ناقصه، ولكن المهم فرقه يعني كيما نقولوا مزيانه. المهم الخوت اللي بغى يلعب مرحبا به، خلي واحد التعليق، انا نخلي لكم القناة في ال bio، غيكون فيها خاصة غير بال gaming ديال ال eFootball، نضحكوا نشطوا نقصروا مع بعضياتنا. مرحبا بالجميع الاخوان، وعطينا الراي ديالكم كيفاش جاكم اللعب ديالي انا، زعما واش اللعب هو هذاك ولا راه غير بالتليفون الخوت بالرجل، يعني لو كان PC غتشوفوا شي لعب حمق، والله حتى غتشوفوا شي لعب حمق تواشى اللعيبات. ولكن مع الاسف مع التليفون مازال ما فهمش بزاف ديال التواشى في التليفون. هنا الاخوان فاش غلبتها، وهنا فاش غنوريكم الدوري، يعني انا متصدر الدوري بالفرقة ديال ارسنال. تهلا.